صبرنا 21 سنة، أكثر من كذا يعتبر عجز وليس صبر. 21 سنة صبرنا على دولة أصغر من حارة في الرياض، والتزمنا وشدينا أعصابنا وكلها، ولما اتجهنا للمقاطعة يا أخي لا أبيك تجيني ولا بيك تجيني، يعني سبحان الله، إلا أزورك إلا أدخل عليك. على دول الحصار الآن أن يكون لديها مسؤولية حقيقية تجاه شقيقتها دولة قطر، الشقيقة الصغيرة. نحن لا نعتبر أنفسنا دولة كبرى ولا عظمى، ولكن لازم من شهر تناطر وتناقز وتناطح. فكيت الدعانة نجريبك إن دولة صغيرة، مو بساكن في ميونخ البحرية، جزيرة صغيرة. عرفت نفسك الحين. بقول لك شيء عاد، اسمعني عاد. الشيخ محمد بن زايد وعيال زايد وعيال سلمان وعيال حمد كسر خشوم عندهم، نكسر خشمك ونعقه تحت. حشرتونا بداية الأزمة بنسكر الغاز. الشور عندنا باباه. الإمارات تملك 64% من الغاز، يعني نحن مبندة ما بنتو. انتو حدكم بواليع اللي في سوق واقف ريحتن فطيسة، سي سكرهن. يلا يا وجه الشرشة، يوم بتكتب كلنا تميم بعد شل قواطي السفنات. خص الله اللي يدافع عن قطر، خص الله، قول خص الله اليعد. في هالحلقة البسيطة ومبسطة ببين لكم الفرق بين المقاطعة والحصار. دول المقاطعة تقول هاي مقاطعة، وقطر يقول هذا حصار. أنا بقول بهالطريقة مقاطعة. الحصار كيف؟ الحصار هذا حصار، ما تموت تنفسون. فنحن الآن مقاطعة، تموت تنفسون يعني مكشوف. مرة ثانية حصار مقاطعة، حصار مقاطعة، حصار مقاطعة. بسيطة الكل فهمها. يلا قط دكتور شلون نبيك تعلمنا عن الحصار والمقاطعة؟ حاضرنا هذاك اليوم الحلقة ما فهمتوها؟ ما كابتشينو يوم نقول لك هذه حصار كذي مقاطعة. بفهمكم شيء ثاني يا اغبياء ما تفهمون. كذي حصار، كذي مقاطعة. ثم تشرب ماي بعدها. كذي حصار، ما ثم تشرب ماي بتموت يوع. ما فهمنا. ما فهمت. خلني اكبر من عندك وقت نفسك. شوف حصار ولا ما بعصار؟ هذا بكتب نفسك. لا هذا حصار، هذا موت. هسه يبلغهم عيال، يبلغهم يلقب يا الشنب. الكعد المنافق الاول تعود عذبوه شاتوه والدور جاينك. شو يقول الكعد؟ يقول خطاب اميرنا لم يتجاوز ربع ساعة، وفي من التعابير والعبر وبساطة الكلام أن لم يتجاوز ربع ساعة. زين، شفناه التسجيل، شفناه الخطاب. شوف الدريشة وراء التسجيل العصر ترى، والبث في الليل. يقولوا عقب الإمارات اخترقت الحساب. فبركة هذه. سير عن معازيبك. قول قرقاش ألقى خطاب في 5 ثواني. حل أزمة قطر خليجي، والمفتاح عند الحزم في السعودية، عند الملك هناك المفتاح. أسير منه ومنه، أسير انترام منه ومنه هناك. تلب وجهك زب. يلا تراكم حشرتونا حصار وابو ظبي ومحمد بن زايد هو قائد الهجوم وهو المتسبب وهو قائد الهجوم. انا بقولكم حاجه عاد، شيخ محمد بن زايد غلطان. المفروض يهجم من 20 سنه، وبعدين تعاهم ما سوى هجوم عليكم. لكم هجمه واحده بس مرتده، يحطوا دفاعات. خص الله الدفاعات اللي عندكم. انتوا لو حاطين دفاعات لغرافه بعد يمكن. وبعدين تعال بقولكم شيء، لا الامارات ولا البحرين
ولا الدول الثانية عنده شيء، نحن ما عندنا شيء. هناك عن سلمان الحزم هناك، وجلبوا ويوكم يلا. أنا من يوم الأزمة لليوم هذا متقبل كل المسجات، إلا مسج هذا وجه الكرشة يوم يقول كلنا عيال موزة. ترى شو كلنا عيال موزة؟ أنت عن 15 توم وين تروم لك بقرة؟ لو حملت فيك ماتت، أنت بعملية قيصرية ما تطلع. كلنا عيال موزة. شيء أنت ما وصلك التعليمات؟ يقول كلنا تميم، خص الله البقر. صدام غلطان، لو لف يمين بدعف تسنيع شقايل. يلا جلب وجهك، جلب يلا. قلب خاطره. انت ايش تبي تقول؟ انا بقول المنتخب اللي قاعدين يلعبون مو منتخبنا. اسمح لي. ليش؟ مو منتخبنا، ما في واحد يقدر، كلهم مدنسين. يعني ما في اي روح. حمد يقول لك الروح بعد، انا اقول الروح. تجنيس على طول، اي لاعب يجي يجنسونه قطر تجنيس على طول، ما في. هذا الطفل ترى منكم وفيكم، عباله بس اللاعبين مجنسين، ما يعرف ان اللي حواليه كلهم مجنسين. وانتم قطر كل من هب ودب عطيتوه الجنسيه. سيروا عند معازيبكم. الملك حمد يبغي 35 بحريني مجنس، يبغونهم ولا ما جا صلح. والرئيس السيسي يبغي الرجال هذاكي بعد. العالم مالكم يبغى، ما جا صلح. يلا جلبوا وياكم، يلا سيروا عندهم يلا. بأوامر ملكية وأوامر الشيخ محمد بن زايد طرد القوات القطرية من جبهة القتال، من قوة التحالف. خلال نص ساعة ما أبغي أي خاين على جبهة القتال. 65 شهيد إماراتي وشهداء البحرين والسعودية واليمن في رقبتهم ليوم القيامة، ليوم الدين. والله ما نستبعد حتى انفجار مسجد إمام الصادق في 2015 في الكويت، لا تستبعد مؤامرة قطرية. نعم، هم وقايدهم يسوون قطر، يعل العين ما تشوفهم خونة. يلا تستقبلوا البقر هناك وحرسوهم. يلا. السلام عليك يا حبيب الله محمد، من بريد خلق الله خذت الحس كله. مباركين عن سنة 2 ليلة ربيع عين وقمره واللي في بابه حصريا على زفاف أنا أعتب على الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد حفظه الله أنه لم يعين وزيرا للسعادة لكي يرسم البسمة ونقول تشيز ونصير كيوت، مثل ما في وزيرة للسعادة في إمارة. وتعذبوه الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، عمك وعم طوايفك وعم معازيبك، ووزيرة السعادة اللي عندنا أرجل عن أكبر شنب اللي عندك. وتعرف منو أكبر شنب؟ هذا أنا أقصد الدب مالكم، هذا دب أحمدي استوى اسمه بعد ما استوى الدمج في إيران. هذا عقب الشردة يجي يدور شغل هناك في أبو ظبي. والله العظيم الشيخ محمد بن زايد ما يشغله في البدالة ما يشغله. رح انتم معازيبك فضل عنك، انتم معازيبك. يلا ردينا على ملقا الحين. عاد يجيب جماهير ملقا وحطهم في سوق واقف ما جالس، خلي يسوون قاعدة بعد. يمكن بعد يفششونكم من موضوع المقاطعة.
لو مكلم بعد برشلونة ولا ريال مدريد يحيك ما لقى. خسك الله يا الكعد، انتو ما لقى فوقك. وانتو قطر ما عندكم غير هالكعود هذه يرمسون عنكم، يجيبوا بعد واحد غير عن هالكعد هذا. يلا جلب وجهك جلب. بانك وزير بنكلمكم شويه باحترام، احسن عن اللوث الكعد وربعه. سير عن معازيمك وبلغهم وقول لهم وافقتوا على الطلبات ولا ما وافقتوا. ما نبغيكم خلاص، عافت الخاطر. قالكم السفير السعودي عندكم فلوس وزدتوا رواتب وعندكم الشعب 150,000 وعندكم غاز ومو في حاجه الكم. وبعدين واحد من هاللوث بعد يتكلم يقول والله شعبنا هنا حزين ونبغي وزيره السعاده. بلغهم قول وزيره السعاده اللي عندنا اشرف عن اكبر شنب عندكم. هيك قبل لا انسى بلغ معازيب وقول لهم عيال زايد قطر وشعبها تستقبل 165 بقرة وجاموسة معدومة الجنسية وتجول شوارع الدوحة بالفرحة والسرور، ودامت دياركم عامرة بالأفراح والأبقار. ممنوع الصحاب الأطفال. مستقبلين بقر والله الحرة أنا عرس. خس الله البقر. يلا يلا سيستقبلوا البقر. كل ما تتكلمون برد عليكم. عاد بنعلمك تاريخ بلادك يا الشبش. هاي أوامر من شيوخنا وطلب من شيوخكم أن الإماراتيين يجون هناك عشان يعلمونكم. الإماراتيين المتواجدين في قطر هذا من رواد الفكر والتعليم والثقافة ومؤسسين التعليم يا الشبش، وعلمناكم بس ما في فايدة. الشبش بيتم شبش، وانتو قناة الجزيرة ما عندكم غير شباشة وحمير يا الشباشة. يلا جلب وجهك هناك. يلا يلا. هلو هلا ام خالد، سمعيني باشر الصبح سري المستشفى تغيرين اسم البنت. نعم سميها فاطمة. فاطمة على ام الامارات. لا موازي شو موازيها؟ فاطمة. واسمعي بعد زين، والولد سميه سلمان الحزم. هذا يوعان موعان وعيان شو سلمان الحزم. عليهم ان شاء الله. لقب يا الشلب. والله قالت بنت زايد شوق المزروعي تقول يوم الامارات تحفر وتأسس الاساسات للمشاريع التجارية والابراج كان حمد يحفر حق ابوه عشان يستولى على الحكم. خلص عليهم. خلينا نشوف شوق. خلص عليهم. طب جنب. إلا الإمارات كل شيء فيهم. ولما الإمارات كانت تحفر عشان تبني أراضيها وتكون الأولى عالميا في كل شيء، كان حاكم قطر يحفر لأبوه عشان يأخذ عنه الحكم وهني. فأبناء زايد هم السلاح المنفجر في وجه كل حاقد أو عميل، وهم اللهيب المشتعل لكل خائن أو دخيل. فحب الوطن ليس ادعاء، حب الوطن عمل ثقيل، ودليل حبي يا بلادي سيشهد به الزمن الطويل. بعد الخطاب الركيك الضعيف الهزيل نقول كلنا سلمان الحزم. وهذاك بعد المنافق الكعد شو يقول؟ يقول بعد الخطاب أميرنا تميم لما يتجاوز ربع ساعة استفدنا منه وايد
يا ربع ساعة يعني عندكم انتم شوية ها؟ شيء انت ما جبت خطاب الملك سلمان الحزم في 5 ثواني خطابه، قال قطر برع، موضوعكم انتهى. يعني سويكم شكل الحوطة كذي وفي فيلا داخل وباب خلفي موجه لخميني. يا